ايه حمزان. ايه. اسمع شو بتساوي هلا. كيف اسوي؟ هلا بتروح بتضربه كف على وجهه. بلكي فاق؟ ها؟ بلكي فاق؟ بس فوق، بس فوق بنهرب بنهرب. ليش ملحق نهرب؟ بلكي مسكني وصار يضربني. انا بمسكك فورا، مش حاطك بنهرب، ما بعيفك والله ما بعيفك. بتعرفني؟ لا اعوذ بالله، شو بدي اعيفك انا؟ مو عيب. بس شوف انت روح اضربه، انا بوقف هون مشان احرس الباب افتحه. انت روح اضربه. لا لا انت احسن، انت اسرع اسرع، ايدك سريعة. تمام. اضربه كف على تمه. اضربه كف على او ايدك. تمام. ايوه ورقص فورا، انا بكون بستناك برا. انتبه كثير منيح، ها انتبه لا يعضك. لا والله خلص بطل. تعال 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 ورا. لا خلص. لا تخاف لا تخاف لا تخاف، ليش خايف؟ ماني خايف، بس هلا طلع اذا ضربته فورا فورا. انا بفتح الباب. ايوه كنت بفتح الباب بنركض نسكر الباب. نسكر الباب. اتفقنا نروح اضربه كف، انت روح، لا تخاف لا تخاف. حمودي افتح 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 افتح. والله هو، والله هو، انا ما، لا هو اللي، والله انا ما هو، انا ما هو. الله يوفقك يا خاين يا كذاب، يا منافق. اخ ايدي، اجري كسرني تكسير. آه.